الشيخ الفاضل القاري المقري نواسه شيخ عبد الباسط عبد الصمد عبد العاطي محمد موسى حفظه الله تعالى من مملكة الإسلامية مصر العربية فليتفضل مشكورا وماجورا. يا أيها الحضور الكرام اهتفوا بالتكبير والرسالة بالصوت الرفيع والأعلى. نعرہ تکبیر. لگتا تھک گئے. نعرہ تکبیر. تمہیں ہاتھ بلند کر کے میرا ویر نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت. نعرہ رسالت. نعرہ حیدری. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا
متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون سبحان الله سبحان الله بابا سے بلند سبحان الله تمام دوست سبحان الله سبحان الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن ما شاء الله ما شاء الله في عمرك هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله سبحان الله أحسنت يا شيخ جميل يا شيخ في عمرك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن ما شاء الله ما شاء الله هو الله الذي لا
هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. سبحان الله سبحان الله. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة
كذب ثمود وعاد بالقارعة. أحسنت يا شيخ، أحسنت يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. नारे तकबीर, जरा जज्बा बुलंद करे भाई, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, अज़मत-ए कुरान। فهل ترى لهم من باقية بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. يا شيخ ما شاء الله، اللهم زد فزد. سبحان الله. شيخ عبد الباسط ما شاء الله، سبحان الله، ما شاء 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 الله، شيخ عبد الباسط की इजाजत। سبحان الله. واجب زندہ ما شاء الله. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار
سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت ما شاء الله يا شيخ ما شاء बैठ जाए जब कारी सांस खत्म करे उसको इस्तेमाल करते हैं बैठ जाए بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت ما شاء الله أحسنت بارك الله وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ما شاء الله नारे तकबीर नारे तकबीर जिसका दिल ठंडा हुआ हो कुरान सुन के सुकून आया हो सरूर आया हो वही आवाज दे नारे तकबीर जो आशिक रसूल बैठे हैं जिनके दिल में ये बात उतर रही है कि वाकई कुरान अभी नाजिल हो रहा है तो वो जवाब दे नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी अजमत कुरान माशाल्लाह आज हमारे उस्ताद साहब की तुरबत भी अल्हम्दुलिल्लाह मुनव्वर हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह
ألا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, अज़मते कुरान, अज़मते कुरान। तुसी अच्छी आखो ना, खुदा दे बंदे हो। وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله يا شيخ. بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. على تكبير، على رسالات، على خلافة، على هادري، عظمة قرآن. سبحان الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، عظمت قرآن، عظمت قرآن. الشیخ قاری عبد الباسط الشیخ قاری عبد الباسط. الشیخ قاری عبد العاطی محمد موسیٰ. زندہ باد زندہ باد. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ما شاء الله ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله